السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد. بهذا الفيديو راح احكي لكم كيف بتجيبوا ميزة سبايدر مان، لانه في ناس كتير عم تسأل انه لازم اكون شاحن لحتى اجيب هاي الميزة. طبعا لا، ما في داعي للشحن لحتى تجيب هاي الميزة. تابع معنا الفيديو للاخير وادعمنا ب like واشترك بالقناة اذا كنت جديد، ويلا نبدأ. طبعا شباب اللي بعده ما عمل like يعمل like فضلا وليس امرا ليوصل المقطع لاكبر قدر ممكن من المتابعين. طبعا مثل ما كنتم شايفين لازم تعمل دمج بين المنجل والقنبلة، ولازم تحط اول شيء انت القنبلة، لان اقل شيء بدك تحاول 3 محاولات. شايفين مثل هاي المحاولة الاولى فشلت، اعطانا قنبلة. بنحاول المحاولة الثانية، بنحط القنبلة اول شيء، بعدين بنحط المنجل، بنعطيه دمج. مثل ما كنتم شايفين كمان فشلت الطريقة الثانية. أنا عم بورجيكم طرق الفشل، هن 3 محاولات لازم يكونوا. مثل ما كنتم شايفين ها هي أخذناها. يعني أنا شباب عم أرجيكم عدد المحاولات، 3 محاولات لحتى أخذتها، دمج بين القنبلة والمنجل لحتى تاخذ هي الميزة تبع سبايدر مان. ولهون شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو.